أهلا وسهلا بكم. وضمن افتتاح المهرجان الوطني لجائزة محمد الجم لمسرح الشباب في دورته الرابعة، تعرض مسرحية المنقذون. مسرحية المنقذون أبطالها أطفال من ذوي الثلث الصبغي. نترككم لتكتشفوا الجديد، فرجة ممتعة. شابين كيدور المسرحية وشوف. ما تخصموش، ما تخصموش. انا سميتي ايه موتاب الصهير، انا كندير مسرحية ديال ملقدون. قصة المسرحية ديال ملقدون زعما كنبدلو، كنقلبوا على الحب، هما les sauveurs الحب كنقلبوا عليه، كنمشيو الصف على الصف وكنرجعو عاوتاني. الحب اللي كتقلبوا عليه لمن بغيتو تعطيوه؟ انا عطيو منو النيت للناس، الا ما عندهمش عندهم الخوا الخاوي. ما تخاصموش. انا ما تخافوش، ما تخافوش، ما تخافوش. انا ساكنة في الغابة. ساكنة في الغابة، ولكن انا كنقدر تشوفكم، ولكن نتوما ما تقدروش تشوفوني. كيفاش اختي؟ حنا كنشوفوك ديك باك فرنسي في الامريكاني ولا كنجلسي الريعه. أنا سميتي أيام مورينو، وكنكمل الدابر باش نقلبوا على الحب، وناس خدامين وما عندوش الوقت، وناس ما عندهمش، كنقلبوا على الحب، كنقلبوا عليه، كنقلبوا عليه، نقلبوا الجهة والجهة والجهة، كنقلبوا عليه. ما كناش في الدور الأول كنقلبوا على في الحب، الحب عطاونا الناس بس هما هادو خدامين ما عندوش الوقت. كتقلبوا على الحب، علاش؟ لمن بغيتو تعطيو الحب؟ كنعطيو من في الناس الحب ديالهم، كنديرو مع صحابي باش نبقاو في الحب، ونبقاو نقلبو، نقلبو، نعرف نقلبو، وعاد نقلبو ونزيد نقلبو، والدراري يلا باش نكملو الدور مسرحية. ونقول لكم شكرا في هاد الأزمنة، وقلبكم محنين، وانتم عزازين عليا، وانتم كنحماق عليكم. ما تخلعوش، حيت انا راه بغيت غير نعاونكم، لانه من الصباح وانا كنشوفكم مسافرين شادين طريق طويلة وعييتو ومعذبين وكتقلبوا على شي حاجة، وما كرهتكمش تقولوا لي علاش كتقلبوا. عافاك عافاك قولوا لي علاش كتقلبوا، علاش كتقلبوا. نعم، سير بيناتكم ما خصنيش نعرفوا. انا ساكنة بوحدي في هاد الغابة وقنطت، وفاش كنتو جايين فرحت قلت الله غادي يونسوني هاد الوليدات هادو، ودابا ما بغيتوش تكونوا صحابي. انا سميتي سلمى مريني، وحنا الصلاحية هذه ديال الموقدون كنا نقلبوا على الحب باش نعطيو الناس يقدروا يعيشوا الحب. راح فيكم دائما داخل، خصنا نزيدو نقلبوا اكثر حيت حنا كامل كنتنبوس ديال الحلوة ديال التمر، هذه راه زوينة بزاف. شي كامل الحب لا فيكم من داخل، فيكم من داخل. حنا قلبوا بلاصة أخرى، وحنا بغينا نعطيو هاك الحب للناس يقدروا يعيشوا بلا ما يموتوا، خاص همايا ما عندهمش وقت. مسكينه يديرها بلاصة عمرها اللي تكون صافي صافي، ما تخاصموش ما تخاصموش. كتقلبوا على الحب، علاش؟ وعلاش الناس ما بقاش عندهم الحب؟ علاش؟ كاينه في الفلوس والخوان خاوي وخدامين بزاف مساكن بحال ماكينة، دايرين ماكينة. وانا ساكنة في الغابة، انا ما عمري ما شفت شي ماكينة. شنو هي ماكينة؟ ما فهمتش شنو هي ماكينة، ما عرفتش شنو هي ماكينة. مساكن هاد الناس هادو ديال الديمه ديالكم. صافي فهمتك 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 مزيان فهمتك. يعني غير كيفيقوا كيخدموا كيعاودوا ينعسوا حتى كيموتوا، ما كيعيشوا حتى شي حاجة زوينة مساكن. في خباركم الفكرة ديالكم عجبتني بزاف، انكم بغيتو تنقذوا الناس من هذيك الروتين اللي كيعيشوا، تعطيهم الحب باش يعيشوا احسن. خباركم نتوما الناس بحالكم غاليين بزاف، انا فخورة بكم. وحيتاش عجبتوني بزاف انا قررت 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 باش نعاونكم، ولهذا غادي نوريكم واحد الحاجة عزيزه عليا بزاف. شوفوا شنو جاي. السلام عليكم، كنت انا شفت بوكرين في المسرح الدور ديالنا سميتو ملكيتون. الدور ديالنا كان الدور ديالنا الحب عندهم الناس، هما في الاخر هاد تموتوا الناس كي كيموتوا كنعيطلو كنعيطين، وفي الاخر كنديرو الصف كنصف كنشوف مزيان، كنشوف مزيان، كنشوف مزيان، عاد ندورو شوية شوية، عاد نقربو هكا، ومن بعد في الاخر كندير كيتمحى هكاك لا لا لا، وموراك كنت كندور ديالي كربتني كرب كلا تلالي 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 كا حسيت كنت حسيتي كحسبتي هنا تلالي نعاود كربو، موراها كنشوف مزيان كيتمحى هكاك لا كيتمحى لا. حسيت ديالي حنا، حسيت ديالي حنا إنسان، إنسان الحب ما عرفتش نموتو، حنا نعيشو هنايا. كنشوفو من خيبه، كنشوفو بعيد هنايا. وشكرا. شوفوا شوفوا هكا في الصف مزيان في الجناب باش تشوفوا وجهكم نتوما في المراية، ما كتشوفوهمش مزيان. هي غير طلوع على المراية بحال هكذا نشوف. واخا اش غتشوفوا في المراية؟ اييه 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 مزيان مزيان، ولكن واخا بلاتي بلاتي بلاتي، من غير هاد الحوايج هادو اللي كتشوفوا في المراية نشوف شي حاجة اخرى. شنو كتشوفوا؟ ها؟ وجهكم، شنو كتشوفوا في وجهكم؟ العينين. شوفوا في عينيكم مزيان، زيدوا شوفوا زيدوا شوفوا، اشنو كتشوفوا؟ واخيرا لقيتوه. انا بزاف لقيتوه. واش شفتو؟ ما فهمتش هادشي، مسافرين ومعذبين وضايعين كاع المسافات وهو راه كان غير فيكم. ما كنتوش كتعرفوا تشوفوه. ودابا شنو هو اللي دير؟ وكتوعدوني غتعاودوا تمشيو تزوروني في الغابة؟ أنا راه كنبقى غير بوحدي. صافي غتجيو تشوفوني. ودابا غنقول شكرا للدراري الزوينة. سلام يا زوينة. كنتمنى لكم سفر سعيد وجميل، وسلموا لي على الناس ديال المدينة ديالكم وقولوا لهم ما يعيوش راسهم بزاف في الخدمة ويعطيو شوية ديال الوقت للحياة والحب، حيت غادي. السلام عليكم، أنا فاطمة الزهراء الهويتر، أستاذة المسرح ديال les jeunes ديال جمعية أمسات. Donc les jeunes ديالي غادي يلعبوا اليوم في مسرح محمد الخامس في مهرجان جائزة محمد الجم لمسرح الشباب، وغادي نقدموا مسرحية المنقذون كما قالوا لكم الدراري قبل. Donc هاد المسرحية الملخص ديالها بعجالة هو أن هاد الفريق ديال الأصدقاء كيسافروا من واحد المدينة كيمشيو لواحد الغابة باش تيقلبوا على شي حاجة، وهما تيقلبوا على شي حاجة كيشوفهم واحد الصوت ساكن في الغابة اللي هما ما كيشوفوهش، وكيحاول يعاونهم وكيفهم انهم كيقلبوا على الحب. Donc هذا الصوت كيتعجب كيفاش هاد الناس تيقلبوا على الحب، علاش، وكيتصدم فاش تيقولوا لي هاد الشباب ان الناس اللي ساكنين في المدينة ما بقاش عندهم الحب لانهم تيخدموا، لانهم ديما زربانين، لانهم ولاو بحال شي ماكينة. ولكن هاد الصوت كيحاول يعاونهم من خلال واحد المراية انهم كيشوفوا راسهم، وما حدهم كيشوفوا راسهم ما حدهم كيكتشفوا ان راه الحب كاين في عينيهم في الداخل ديالهم. Donc الدراري فاش كيكتشفوا ان الحب راه غير فيهم وهما جالسين مسافروا البعيد باش يقلبوا عليه، تقرروا انهم يرجعوا للمدينة ديالهم باش يقولوا للناس ان راه الحب راه غير فيكم، انكم خصكم دغيا دغيا تلقاوه قبل ما تموتوا وتستمتعوا بالحياة. داكشي علاش هاد المسرحية سميتها المنقذون، لان هاد الشباب كيحاولوا ينقذوا الناس ديال المدينة ديالهم من الموت، اللي هي فاش كيتسالى الحب راه كندخلوا directement في الموت البطيء وما كتبقاش معنا زوين الحياة.